فاطمة زهراء، ختي فاطمة زهراء، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Oui خويا، مرحبا. عيطتوا لي، قلتوا لي بغيت ندير مداخله. مرحبا اختي، امر لاله فاطمة زهراء. هذا معايا يوسف زروالي. نعم، يوسف زروالي، مواطن مغربي. Oui خويا، مرحبا والف مرحبا، مرحبا بك يوسف. كنا تمنينا انك تجي عندنا هنايا وتكون على المباشر يوسف. واخا باقي ما وصلناش للمشكل ديالك. تنواعدك، شوف، تنواعدك بان غادي نجيو، لان انا عاد ساليت الاعمال الخيرية ديال العيد، ودابا تنعطي مسافر مع العائله، عطيهم واحد 3 ايام ديالهم ونجي عندك بكل فرح. مرحبا مرحبا، حنا اللي جا عندنا مرحبا به. حنا المهم عندنا هو اننا نوصلوا الحقيقة ولا شيء غير الحقيقه. يوسف، واخا باقي ما وصلناش للمشكل ديالك، غادي نقول لك المشكل اللي كاين هو ان انت وصلك واحد l'audio من طرف سي محمد راجل سلوى اللي كدوي فيه هي مع بنتها في شهر 9، وداك الشيء كيبقى عائلي بيناتهم، وانت سربتيه امام الملأ. علاش؟ لا. يوسف. ماشي عائلي. واخا اختي العزيزه، السلام عليكم ورحمة الله، تحية لشوف تي في. هاد السيدة هذه اللي طالعه دابا تتقول راجلها ديوتي، هي مشاركة مع واحد الناس اللي تنتحلوا الصفة وتنصبوا على الناس وتيتيو ديال الناس. المسمى كريم صابر الملقب بالجوك. هاد السيدة اختي العزيزه. Donc انا مشاركة مع الناس. خليكم دابا، خليوه يهضر وغادي نعطيك تهضر كريم. سميتو. بلاتي كريم. علاش ما قدمش راسو جمعية ملكيه؟ قال مواطن مغربي. بلاتي بلاتي، انا قال كريم معايا في البلاطو، هو راه غير appel téléphonique. باش والله باقي ما وصلناش للموضوع باش يعيط. غير خليني. ما علاش هو غادي يعيط دابا فاطمة الزهراء؟ راسك ان الغوات. هو خليها، خليها. فاطمة الزهراء، علاش غيعيط هو ما دابا؟ تخليوناش نسمعوا. جاي نوصلوا الموضوع هو يعيط. حنا كنهضروا في موضوع ديال الديوتي اللي عطاك l'audio. لا، ما حنا ما واصلينش ليه هو باش يعيط. سلوى. انا مشاركة معاك دابا. سلوى، خليه يقول التدخل ديالو، راه هاد الغوات راه يضيع الحجة ديالك. اي حاجة تحسب عليها. خلي السيد يكمل التدخل ديالو ويحكم انكم تجاوبوه. انت بعدا، انت اللي اتجهتي الى شوف تي في اللي تحترموها، وتحية لشوف تي في كل احترام. Oui يوسف، الو، كتسمعنا؟ بديتي في قانتك، مالك ما كملتيش في قانتك البطل؟ اذا اختي، كيف يعقل ان هاد الام، انا ديت الحولي لواحد السيد في سبيل الله، ما خصنيش نقولها، فاجت بانه مسكين ساكن في براكه واربعة د الوليدات سامحه فيهم هاد المراة. قلت له هو دايما ساكن في براكه وسامحه الوليدات، سامحه فيهم المراة. كاين واحد السيد اللي ديوتي سيد بلاتي، بلاتي. واللي ما عارفش قصته وما عارفش سلوى، دوزه سلوى. فاسقه، والاطفال وليس اطفال ولازم تدخل الحبس. سلوى. وكيل جلاله الملك يدوي معايا باغي يدخلني الحبس. سلوى، واش غنسمعوا ليوسف ولا نقطعوا؟ سمعيني انت، أنا ما غتوقفي نسمعش. غتبركي. لا، ما راه نسمعش. ضعفي الحجة ديالك اللي جاية كتهضري ضعف حجتي، بركي. ضعف القانون بركي ديالنا. الارض سلوى، بركي الارض، بركي الارض. واحد وخلينا السيد، بغيتي تقول واحد السيد عنده والله ما قبه. سمعت شنو قال. يا اختي سلوى، يا اختي سلوى، انت تبقى امراة مغربيه. وسمعتي شنو قال؟ يا اختي سلوى، انت كتبقاي امراة مغربيه. كنت قبل ما طلعت تضرب في الاعراض ديالي. انا دابا مرا حباسه، انت باغي تدخلني الحبس، انا بغيت ندخل هاد الحبس، انت باغي تدخلني. سلوى، سلوى، بلاتي يا يوسف، واحد الدقيقة يوسف، واحد دقيقه، واحد دقيقة يوسف. سلوى، واش تخلينا نسمعوا ليه؟ كيف ما جايبك انت نسمع لك، غنسمعوا ليه شنو كيقول، وانتم راكم غتجاوبوه بالحجة اللي عندكم باي حاجه. حنا ماشي جايين نضاربوا، حنا في الاول وفي الاخير جينا باش نشوفوا شنو هو المشكل، وحنا في الاول والاخير حنا مغاربة لا، ما باقي ما ورحنا خوت. وصلناش. ايوا تسناي. انا سولتيني على الموضوع، كيفاش خرجت انا من عندك الراجل. راه حيت في العنوان ان انتم عندكم مشكل مع الزروالي لان سرب لك اوديوهات اللي عطاهم ليه راجلك. مشكل انا وفاطمة زهراء، وفاطمة زهراء، انا ما عندي مشكل مع حتى شي واحد. صافي، خلينا نسمعوه. أنا ما بقيتش يوسف، كمل اخويا، كمل. لا، غتسمعي. سلوى، انا تنحترمك. شوف سلوى، انا غادي نقول لك كل الاحترام والتقدير لك، ولكن انت انا عارفك بريئه، وانت تصفية حسابات، انت طريق كذا. بريئه، كيقول لها غادي ندخلك الحبس. والله حتى غتخليه يكمل وعاد تجاوب. كان شا ما نقدرش نخليه يدوز بحال هاد المغالطات. وما يمكنش، هذا ماشي مغالطات، الكلام ليس بقران منزل ولا منزه عن الخطا. راه كما كلامك انت ليس بقران منزل او منزه، وكذلك سلوى. تحشم على عراضك. ما يكذبش على السيد. والله يهديك كريم، ولا انت باش عرفتك انا كتقول لي الحقيقه؟ انا عندي الدليل. وانت هو خليه يدوي. تحية شوف تي في وتحية للمواطنين. خلينا نسمعوها شنو كيقولوا نجاوبوه. Voilà. تحية شوف تي نسمعوه. في. إيه، اكيد. تحية تحية لينا شوف تي كلنا. في، لان فايتين خانقينك، c'est normal. لا، هذه هضره خاوية كريم. إيوا، أنا لا، كنقول هذه هضره الحقيقة. خاويه. زيد. لا، هذه هضره إحنا خاويه. غنسمعوا. شوف في قناة الشعب، واي خليه واحد يدوي، من خليه حقه. حنا راه تنجيبوا جوج الناس كيكونوا فاطمة زهراء، مخاصمين. انا مستعد نجي عندك ديال البلاطو نهار غدا ان شاء الله، نجي عندك البلاطو نهضروا tête à tête. هذاك السيد، انت مهما بديتي في القانت كتقول الزروالي نصاب وكذا. دابا شوف شوف يوسف، خلي عليا كريم الاخر عاد نهضروا دابا فيه. علاش كمل. علاش اخويا؟ علاش حطيتي l'audio؟ علاش حطيتي الاوديوهات ديال واحد السيدة كدوي مع بنتها؟ كيفاش؟ انا نعاودك كيفاش اختي، برافو. السؤال في المستوى. هذا السيد هذا المسمى الجوك. السيد نصب على هاد العائلة هذه، دا لهم فلوسهم وعندي كل ما يثبت. إن عائلة سي محمد وسلوى. ونصب على السي محمد ملقب بموكلي. قال لك نصب على انا السي مشيت ديت له محمد. الحولي في سبيل الله. فاش نصب عليهم؟ عطيني شنو الدليل اللي عندك بان نصب عليهم. قالهم انه صور بهم ووعدوا بانه يدير لهم. ادوي على السي محمد، انا شخصيا انا راه حدا الجوق. والله اختي ما تتخليونا نصبش عليا، كون نصب عليا غنقول انا راه كنخاف. والله تتخلينا نسمعوا. جاوبي. خليني نخرج. وجاوبي وجاوب. لا يا أختي خليني العزيزة. نخرج، ما بغيتش تستحملوا انا. انا ما جايش. خليه ما تدخلوش. إذا راه ما عندهاش ما قادراش. لا، حيت هو كيقول والله يهديك، تبرك الارض ونسمع. هذه راه صحفية حره. نعم. هذه راه ماشي تتبع، هذه راه صحفيه. غير ريحي، غير ريحي. فاطمة زهراء. نعم. فاطمة زهراء اختي، منين ديت له الحولي شفت بنيتات صغيورين وواحد البنت عندها 16 عام وليد يوسف، ديت له الحولي كانني في سبيل الله. كنتفاجئ بانه السيد ساكن بالركه وداكشي. قلت له واش ممكن نجمعك مع مرتك؟ انا انت بغيتي تجمعوا مع مرته؟ عندي كل ما يثبت بالتالي. وانتم ما عارفينش هذا المشكل هو والمراة دائما تيديروه، تيجمعوهم الناس، والسيدة شنو عندها المشكل مع الراجل بانه كتقول كان كيخرجها تفسد وكانت. اخويا اللي داير هذا الشيء هو هذاك السيد اللي حداك. لا لا لا، هنا غنوقفك. عرفتي علاش يا يوسف اخويا؟ عرفتي علاش غنوقفك؟ غتسمح لي وغنجاوبك. ماشي هذا السيد اللي داير، لان مشاكل سلوى والسي محمد عارفين المغاربة قبل ما يبان هذا السيد اللي حدايا في الموضوع. هو اللي تخرج مع 3 الصباح، كيف يعقل انه تيدير live مع مرات الراجل في الطوموبيل مع 3 الصباح؟ ايوا كيف يعقل ان هذا الراجل هذا اللي كيعيط لراجل ويقول ليه كيف ما جبتيها لي خرجها؟ فين خرجها؟ كي جاتك هذه القضية وعنده audio ات وسمعناهم. لا لا، اسمحي لي، واخا هذا السيد هذا اللي تيصور مع مرت الراجل في الطيارة في 3 الصباح. طوموبيل. معايا ماشي مرتي. الطيارة، معايا مرتي. طوموبيل. معايا حياتي، معايا مرتي في الطوموبيل. لا، ولو تكون معك حياة. معايا. ولو تكون وهي معك اللي عيطت شي لي هاد السيدة. الكلمة هذه تصنت ليا. لا، هاد عيطت الكلمة لي السيدة، قالت كيدوي ضروري نجي عندي. معقول الا كانت واحد السيدة في علاقة عادية مع الراجل وتيحترموا، واش انت بانت لك غير مع الثلاثة كيصوروا في الطوموبيل؟ ما بانش كاد ال audio ات اللي تسربوا، ما بانش كاد روينه اللي نايضه. ال audio ات لو انا اللي شفت بانه السيد محافظ على وليداته ومقابل وليداته، الام مسامحة في الوليدات ديالها. لا، انا هذا خصك اللي تكون محايد يا يوسف، هنا خصك اخويا تكون محايد. حتى حنا شفنا، حتى حنا مشينا عند السيدة ملي كانت جامعه وليداتها وشفناها جامعه وليداتها وبغات ترجع لراجلها، واسمح لي، الراجل هو اللي كيحافظ على الدار ماشي المراة. زعما الراجل وهي جاية تصيفط له audio تقول له ماشي ولادك هادوك وانت يا ما تولدش. خطا هذاك داتو شنيع بينها وبينه، كان خصو يقدموا للنيابه العامه، هو يقدموا للقضاء المغربي، ما يقدموش، ما يعطيش لك انت تنشرو يوسف. لا، ما نشرتوش انا، خليني ما نشرتش انا، هو اللي خرج هذا السيد اللي جالس حداك، خرجها مع 3 الصباح تتسب فيا وانا ما فاهم، وتيقول لها انتحري في البيرو، تيقول لها انتحري. علاش؟ محاوله. علاش انت علاش درت لك هكا قبل ما تخرج لها ال audio ات؟ لا، لانه قال لك لا، ما خصنيش نمشي نعاون هذاك السيد اللي شاد ثلاثة البنيتات. بغيت نقول لك واحد الحاجة اختي فاطمة الزهراء. هذاك السيد اللي تيقول لك هو صحفي، نتحداه يوريك البطاقة الصحفي فين تكون صحفي. وريها ماشي لي. موضوعنا هذا، ماشي موضوعنا عباد الله هذا. نعم، كمل، خليه يقول اللي بغى يقول وانت عندك تجاوبه. انت ولكن كتقول انا كيقول لك- صحفي. هو كيقول انا مراسل ومصور صحفي ونعطيه البطاقة ديالي ويمشي يديها فين ما بغى هو يديها، نعطيها ليه هو يديها، انا نعطيها ليه هو يديها. هذه من جهه، هذا ماشي موضوعنا. جيو عافاكم فتحوا لسلوى تدخل. هذا ماشي موضوعنا. هو كيقول لك قلت لها كريم. لا ولا. اليوم واحد اللقاء مفتوح، خليه هو يقول اللي بغى يخوي قلبه. ولكن كذا. وانت قول اللي بغيتي. واش كذب؟ قال لك كتقول مراسل صحفي، فين هي الكذوب؟ وانت انا ماشي قال لك شغل. خرج مع الثلاثة درتي معاها live، فين هو الكذوب؟ لا. جاوبوا. هذا الشيء راه عادي، هو كيقول لك لا راه تعيرتني، عاد واش بغيت نحط لها انا هذا هو ال live. السؤال اللي غادي نطرحوا عليه. يوسف. شكون اللي سبق واش؟ شكون اللي سبق؟ واش خرجت مع الثلاثة الليل عيراتك ولا اللي حطيتي لها ال audio ات؟ لا لا لا، مع ال audio ات مؤخرا، ال audio ات البارح هذه راه سيمانه وانا تنقول لها يا اختي سلوى رجعي لبنيتاتك. ما كيجاوبكش على ولا راه ما غيمكنش ليا انا ويجاوبك على قد السؤال اللي عطيتيه. علاش كيقول هكا؟ واخا يوسف. على نعاود قد نطرح عليك السؤال. السؤال. نعم. علاش سربتي ال audio ات وعلاش عطاهم لك هذا الراجل اللي كدافع عليه وكتقول بغى يحافظ على شرف مرته وبنياته؟ علاش عطاك انت ال audio ات؟ انني مشيت عند هذاك السيد باش نعاونو، باش نوقف معاه في سبيل انا عندي مشكل مع واش سي محمد يستاهل انك توقف معاه في سبيل الله؟ تبارك الله كتافو عرض من الباب، في حين ان كاينين الناس كيستاهلوا اننا نوقفوا معاهم. ودي راه ما جاش عنده فاطمة الزهراء، راه ما جاش عنده، راه حيت انا ملي بديت كنفضح في هذا الزروالي هذا كنطلع ليه الضحايا ديالو صوتا وصوره من قلب الحدث، لا من مكناس لا من الخميسات لا من هذا. ناض كيمشيو عنده، شكون اللي مشى عنده؟ مشات عنده الشيخه اللي كان عندي معاه المشكل، مشات عنده هو هاد ماوكلي، مشاو عنده الناس اللي عندي معاهم انا المشاكل في قناة. الضحايا اللي كتمشي عندهم انت وكيفضحوها، علاش ما يتقدموش بالشكايات؟ تقدموا بالشكايات، شكايات القضاء، تقدموا بالشكايات. ها هما ما احنا قال لك الناس على ما كتكذب على الحيين. واخا بلاش، واخا خليهم هذاك الشيء كنشوفوه من بعد. لا دابا تشوفي دابا كمل لينا، انا باقي ما سمعناش التدخل ديالو كامل. انا بغيت نكمل لك. هذا هو اللي كاين، بدا كيقلب على الضحايا. ناض هذا ماوكلي قالوا ليه جيب ماوكلي جيب ماوكلي، مني جابو قال لهم انا غنعاونو، راه كلشي موثق كلشي موثق. ما عاونوش في سبيل الله، عاونوا حيت هذاك بغى يضرب في الجوك. انا راه ما غيضرب فيه حتى شي واحد، انا عارف اش كندير. نعم اخويا يوسف. فاطمة الزهراء هذا السيد هذا قول له علاش شنو العداوة بينه وبينه؟ العداوة بينه وبينه قال لك جا بغى الصلح ما بين بنت. هذا هو السؤال، برافو. علاش بدات العداوة بينك وبين كريم جوك؟ ها الله يرحم لك الوالدين، برافو عليك. هضر عافاكم. جا اختي جا الفاس قال لك بغى الصلح، قلت له مرحبا حنا اهل الصلح. الصلح بين من؟ الصلح بين من؟ ديال بوكريشه والبنات. قلت لهم ما تبقاوش تضربوا في الضرب. انت مالك انت فين ما كانش. لا انا عادي، شوف انا خدمتي هذه كنديرها، انا كيعجبني ندير هذا الشيء. هذا السيد هذا مشيت لفاس، خليك كمل. كيضرب في القصيرة كيقول لها انت ولا كيقول لها انت مثقوبه. هذا الزروالي كيقول بنت قصير انت مثقوبه ب 20 سنتيم. وانا هذا الشيء اللي كاينه فاطمة الزهراء، واش ما كتبغوش تقبلوا الواقع؟ راه كيقولها في لايفات مسجله عليه، كيقول لها والطامه الكبرى وان ما حداها ما البنت حداها، وكيقول لها واه المثقوبه، واش هادشي هذا؟ واش ما غترضاوه؟ هادشي راه موثق. دابا تسمعني السي يوسف، موثق. واش هادشي كاين؟ كاين، ها هو تفرجي فيه وتفرجي فيه. خطير اللي كتقول فيها كريم، ولا وتفرجي فيه. علاش؟ واخا كريم يوسف واش هادشي كاين؟ الملك عطاه الملك عطاه. يلا شوفين مشى، شوفين مشى. واي الملك عطاني هبه ملكية ونوريها لك ال live والتدوي معنا على الموضوع. كيهرب ما يقدرش ما يقدرش. يوسف واش هادشي اللي كيقول كريم على البنية القصيرة قلتيه نتايا؟ ما اتفقناش هكا، اتفقنا بانه تخليني نهضر. ما اتفقناش هكا، خليه يكمل ويجاوب على الاسئلة. والله علاش كيهرب؟ علاش كيهرب؟ انت هذا هضره تا هذه هضره. واش هادو الشكايات؟ واخا من بعد نشوفوا هاد الشكايات. خويا يوسف واش هاد الهضرة اللي كيقول كريم كاينه؟ قلتي جا عندك على قبل بوكريشه. سي العزيزة، هاد السيد جا قال لي بغيت الصلح. انا غريبة، خليني نكمل باش تعرف القصة. جاوبنا على هذا السؤال. كريم غادي يسالي هذا الموضوع، غيقول لك علاش جيتي عنده، غنسولو هذا السؤال بز منه خصو يجاوب عليه. صافي OK يلا واخا. وما يمكنش راه انا اللي كندور الحوار. صافي ما بقيتش بغيت نسمعك لا انت لا سلوى. الله يجازيكم بخير، خليونا نسمعوا السيد اللي متصل بينا. OK تفضل السي يوسف. جا السيد عند الصلح ومرحبا، live مباشرة. انا تبعني 7000 هو تبع 300، ماشي مشكل. قال لك قلت لهم الله يجزيكم بخير، حتى واحد ما يسبوا ولا يعايروا، رحبوا به رحبنا به. قال لي لا بغيتك انت اللي تمشي معايا للصلح. قلت له انا ما يمكنش، لانه السيدة اللي مشيت تصالح معاها مع الام ديالها ما دايرة بيا شكايات وانا داير بهم شكايات. واخا غنوقفك هنا واحد السؤال، هو بغى يصالح شكون مع شكون باش نفهم انا الفيلم؟ الام مع بناتها. خليه هو يجاوبني الله يجازيك بخير. بغى يصالح الام مع بناتها، شحال من بنت هما؟ هادشي باش دخل هذا الشيء، هذا الشوك دابا دخلها. قلت له مرحبا مرحبا بك، كبرت به رحبت به، جلس معايا، قلت له مرحبا. مشى دار ال live الاول، ال live الثاني، ال live الثالث، ال live الرابع، جا دار مع واحد الحالة قال لهم الزروالي نصاب. الله اكبر، ما بقاش الزروالي دابا، ولا ما بقاش هو باغي الصلح، ولا تيقلب على فضائح الزروالي. واخا علاش ما مشيتوش درتوا الصلح مع هاد الام وبنياتها؟ ما عرفتش شنو المشكل اللي عندهم. واش هي ديك البنيته اللي متهمه باها بزنا المحارم؟ وانت راه كيقول للبنت، كيقول لها نعسي مع باك. خليني نكمل. وكيقول للبنت نعسي مع باك، وفي لايفات كيقول للبنت نعسي مع باك. هذه قاصرة اصلا، حتى واحد ما عنده الحق يدوي معاها. ورا حتى شي واحد ما عنده الحق يدوي مع قاصرة ولا يدوي في قاصرة. واكيد هادشي اللي كتقول فيه انت راه خطير كريم. خلينا نكملوا الهضرة ديالك. واخا خطير ياك؟ خطير جدا. مني غتسمعي من الفم ديالو كي غادا تجي؟ حيت انا كنعرف الزروالي كيقول جمعاوي. وعلاش ما قدمش راسو؟ ما يمكنش انه يكون جمعاوي وغادي يدوي بهادشي اللي ديال القاصرة. وكاين شي جمعاوي كيحط audio للمراة انها كتعاير في بنتها، واش هذا جمعاوي؟ كمل السي يوسف. خليني نهضر، خليني نصاب، انت نصاب سكت. سمعتي اش كيقول؟ سمعتي اش قال؟ ماشي مشكل. مرحبا. دابا انا وياك كنصبوا. نعم نعم يا يوسف نعم. بعد 6 مليون ونص تقول با الطبيب. دابا انت راجل، انت اللي ودابا شوف دابا هذا الموضوع بعيد. دابا انا اللي جاية لشوف تي في. شوف على هضروا نتوما قبلك. بثلاثه، انا نبقى باك نتفرج فهمتي؟ فيك. دابا انا غندوي معاك. حيت ما كاين شوف حيت ما سكتوش باش شوف نسمعوا. يوسف، انا غنقول هاد الكلمه. كيهرب على الموضوع. غنقول هاد الكلمه. دابا هادشي انا غنبرد معاك دمي وغنترجل معاك هذيك الرجولة اللي ما وقيله ما فيش هذاك اللي عطاك الفيديو ديالك. دابا واش انت عيطتي ليا وسولتيني وقلتي اسمع لي يوسف. علاش هاد السيدة درتي هكا وحشومه عليك، وفهمتك وعطيتك حتى انا الدلائل اللي عندي وعطيتك حتى انا الاضرار اللي انا مضروره بهم، اللي طلعتي انت لحتي هاد الفيديو اللي انا عايره فيه بنتي. واش هو تواصل معاك؟ ها؟ تواصل ما معاك؟ تواصلش معاه. منين انت انسان جمعاوي، انا كنعرف جمعاوي كيتصنت للطرفين، ومني ما يبانش ليه الحل يتجه للقضاء. كاينه ولا ما كايناش؟ نعم. ها؟ شنو الرد ديالك يا يوسف؟ انت كنت تبعتي القصة ديالي او الناس كما قلت لك في الفيديو، انا ما طلعتش عيرتك، انا قلت لك تبع القصة من الاول. كي كيقولوا جدودنا لكن انت خراز تبع الغرزه. اما انا طلعتي كتضرب فيا وفي بناتي، انا راه صبرت الهم على راسي، قلت عادي انا خايبة وداك السيد خايب، انا ما مزياناش وداك السيد ما مزيانش، انا ما كنسواش وداك السيد ما سواش، ولكن ما عيبتش على بناتي. اي ام كتعصب، اي ام كتنفجر، اي ام راه واقيلا مرتك تكون حداك وتقول لولدها اجي الحرامي، اجي الحرامية من فعلك. اما انت طلعتي هذيك الام الجاهله، بغيتي تطلع الأم اللي ليا باقا ما الارصيص غتقولهاش. وبغيتي حتى الحبس. شكون انت في ماك الله اللي تدخلني انا الحبس؟ وكيل جلاله الملك نصره الله اخنوش. السلام عليكم. ها؟ سيدنا نصره الله. صافي دابا ساليتي ها؟ سلوى. جمعاوي تاع بصح. سلوى يلا انا وياك سلوى دابا انت قلتي غادي تجي. انا غندخل الى عند المخزن شي حق، انا عيت بنتي نستاهل. خليني نكمل انا الهضرة. انا غتدخل الحبس معايا انا. خليها تكمل. خليني نكمل الله يجازيك بخير. يوسف. نعم. سمعتي سلوى شنو قالت لك؟ قالت لك انت كجمعاوي كان عليك تستمع للطرفين. ودابا بلاتي واحد الدقيقة، انا درت live وقلت اختي سلوى تكونيش تصفية حسابات مع داك النصاب اللي تيشتت الاسر. وما سوقكش. بلاتي. درت لك شي live انا وقلت لك ما تمشيش حتى عند داك الديوتي تاع راسي، ما تجيبش لي الحولي. والله تتخليه يكمل. يلا والله تتخليه يكمل. تنقول هادشي. راه قلتي انا قلت لك ما تمشيش عنده، كل حر في راسو. راه انا راشدة، راه ماشي mineure ولا ماشي قاصر كيما تطلع تضرب ليا في بنتي قاصر. يلا لا صافي كلنا لمياء، وانت غتشوف هاد لمياء باش غتطلع لك مع سلوى. صافي يلا سكتي. وليد الا كنتي بغيتي وليداتك، الا كنتي بغيتي وما سوقكش، ما عارفش القصة، ما عارفش. لا وسير لا عندك شي سلطات في المخزن، وقف مع داك الراجل ياخذ حقه مني قانونيا. سلوى خلي فاطمة الزهراء تهضر، خليها. يوسف راني السؤال بلاتي نقول واحد السؤال اختي الله يرضي عليك. ناض هذا السيد قال لك بغا الصلح ولا تيقلب على الحالات ديالي مقابل الفلوس، مقابل المادة، تيقولوا نطيح الزروالي عطيوني فلوس مباشر. هاد البنت سلوى راه مسكينه الضحية، وانا عارفه مسكينه مجرد شوية حساب صافي. ولكن سلوى قالت لك انا حره نهضر مع من ما بغيت ونمشي مع من ما بغيت، قالت لك هي ما جبداتك ما قرباتك، انت اللي سربتي لها الاوديو ديالو وكتقول لهم هاد السيدة خصها تمشي للحبس، والجمعاويين ما تيبغيوش يدخلوا. وكيقول لها والله سليوه تتمشي للحبس راه الصباح، كيقول لها والله سلوى تتنزلي للحبس. تنعرفوا ان المجتمع المدني العكس هو، الحرية راه مقدسة ليست مدنسه، حنا ما تنبغيوش ندخلوا الناس للحبس. علاش سلوى خصها تمشي للحبس؟ رجع الام والاطفال، البنت الصغيرة للان منضمه. وبنتي واه بنتي بنتي ماشي سوقك، ماشي سوقك بنتي. المخزن اللي حكم عليا جمعويات، الجمعية تاع الاطفال تحكم عليا. انت ليس لك دخلا، ليس لك دخلا يا ايها النصاب الكبير. لا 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 لا، انا كتقول علي انا نصابه ونصبت على ولادي، انت هو النصاب الكبير. فاطمة الزهراء عاطف، بغيتك تسولي هذاك السيد اللي حداك قول له علاش دوزتي عامين د الحبس. وكندوي على شخصيتي انا، ما كيهمني لا السيد لا السيدة. واخا هو معترف بان فايت مدوز الحبس. انا قلت انا كلشي قال. علاش دوزتي عامين د الحبس؟ نجاوبو. وهذا الشيء هذا علاش دوزتي عامين د الحبس؟ انا ما ندوزش بعدا عامين ديال الحبس باش نوقفوا هذا. انت تتسمى جاوبتي علاش؟ باش هو اللي نسولوه يجاوبنا. انا ما ندوزش بعدا عامين ديال الحبس. شحال دوزتي؟ انا مدوز عام. علاش؟ علاش؟ على الظلم. وعندي الدليل وانت عارفه. شنو هي التهمة؟ التهمة menottes حطوا لي في الطوموبيل، pas plus. صافي هادشي اللي كاين. انك انت امتحنتي في شرطي؟ لا، ما كاينش امتحان. هذه التهمة اللي توجهت لك. ما عنديش. عاد سمت ليا. والله ما عندي. شنو هي التهمة اللي توجهت لك؟ توجهت لي التهمة اللي توجهت لي انا. علاش تشديتي؟ انني كنهز menottes معايا. انتحال صفة شرطي. ماشي، ولكن ما دايرش ليا انني شاد شي واحد ولا داير شي حاجة. فهمني، دايرين لك انتحال صفة. اي داك الشيء شغلي انا. انتحال صفة ديال مهنة ينظمها القانون. اييه، هاد الشيء فات. دوزتي عليه الحبس. فات. قضيتي العقوبة ديالك السجنيه. ما كنبقاوش نجبدوه. ملي كنقضيو عقوبه سجنيه راه صافي سالينا. ها نعم، هو اش من دخل عنده في هاد الشيء؟ لا دابا هو سولك دابا استنى، واخا هذه ما فيهاش دخل. صافي هو نتوما اليوم امام مواقع التواصل الاجتماعي خلاتها سلوى كتوريونا بيوتات النعاس ديالكم، تتوريونا العادي والبادي. سؤال ربما يهم. واخا بلاتي بلاتي، اول مرة سمير الداوود. سولي هو علاش مدوز الحبس. واخا سولي هو علاش دوز الحبس. يوسف اخويا انت علاش دوزتي الحبس؟ فاطمة بلاتي، انا عندي قناة مليونيه في محتوى الخير. وسوليه لينا دابا علاش، ودابا انا علاش شديتيني انني نجاوب؟ انا غنسولو، اسكت باش نسولو. ما غيجاوبك على حتى شي سؤال. ولا ما جاوبش على الاسئلة. راه هو راه المشكلة ديالو هو. يلا جاوبنا بعدا، حنا ما كيهمناش علاش تشد. انا ما سوليه واش قال الدريه ولا متقوبه. واخا يوسف، هو انت سولتيه ودابا كيدير بالعكس. خليه سولتيه. دابا حنا دابا غير تصنت ليا، دابا هذه هضره خاوية اللي كتقول. لا كاينه. لا دابا حنا كاين دليل. حنا نندد بهذه الكلمة وتعاود تعاودها لي انت. هو اللي كيقولها. واش ناقل الكفر ليس بكافر. إيه ولكن هو اللي قالها. ولكن لا كريم، انا غنبقاش نقولها، انا ما نبقاش نقولها. هذه راه راه حرام وعيب. يلا وقول لي واش قلتيها، قول لي واش قلتيها. يلا يوسف، انت سولتي علاش شد في الحبس وجاوبك. واش نعتي البنيته بهذيك الكلمة اللي قال كريم؟ وانا استحي انني نعاودها. نتحداه. عزيزه خليه يكمل. نعم يوسف. هاد السيد جا قال لك، جا قال لي بغيت الصلح. وانت لا جاوبوني. خليك بلاتي يوسف جاوبني. قلتي نتحداه، ما نعتيش البنيته بديك الكلمة اللي قال. ابدا، حنا هذيك البنت كانت تسبمها يوميا، تتقول لها لا انت واش كتسمى، واش نعتيها بديك الكلمة؟ ما قلعتيهاش. قال لك ما نعتهاش بديك الكلمة، قال لك ما قالهاش. ولكن غدوزي لنا الدليل يدوز. اسمحي لي ولا نمشيو بحالاتنا. واش مسموح اننا نسمعوا صوتك وانت كتقولها يوسف؟ إيه عندي سؤال واحد اختي فاطمة الزهراء. وانت والله ما نكمل معاه. خليه يكمل السؤال، خليه يكمل السؤال. ولا فاطمة الزهراء ولا كريم. وهذا سولتيني اللي جاوبتك بكل الجرأة. هو راه جاوبنا، اسكت خليه يكمل السؤال. واخا. نعم اخويا يوسف. العزيزة جا عندي قال لي بغيت الصلح. خلي اللهم يا ربي، اللهم انا نسالك رد القضاء ولكن نسالك اللطف فيه. كريم اقسم بالله العلي العظيم تتسكت. كمل اخويا يوسف. بشوية عليك مالك، هذا راه شوف تيفي، راه ديال راه شوف تيفي كبرنا معاها. هي راه هي اللي زعما الشعب المغربي. شوف تيفي، صوت من لا صوت. لا لا لا، الله يجازيك بخير. كبرتي معاها. واقع هذا فاطمة الزهراء سولني انا على الحبس ديالي. اذا شوف تيفي حتى هوايا ضاربه بالسورسي. هذا هو الموضوع. انا ماشي هو هذاك الموضوع. يعرف هو يفضحنا فاطمة الزهراء. عارفه لو حنا انا قايله البنت راه كيف نطلع حرام. حلفت لك بالله تتسكت وحنتيني. هو ما فضحوش والله حتى غتسكتي. شفتي انا القنت الاولى قسما بالله حتى غادي تسكتي. صافي خلي دابا. تفضل اخويا يوسف. زهراء قال لي بغى الصلح، باش شنو موجدين ليا؟ موجدوا لي مع بوكريشه في الدار، غادي ندخل عندهم الدار يسدوا على الدار يعيطوا للبوليس. بوكريشه في الدار، بوكريشه راه معتقل. كيفاش ياك بوكريشه في الحبس؟ بوكريشه في الحبس كيخرج اللي داخلين كيدخل خارجين. اسكت اسكت صافي. ياك بوكريشه كاين في الحبس يوسف. الثاني ندى حاسه خرجت سلوى غتدخل. بلاتي غير سكتي الله يجازيك بخير. لا ما سكتو خلينا نتصنتوا للسيد، راه حشومه، راه من ادبية الحوار ان السيد معيط خصنا نسمعوا ليه. الا كان صريح راه كيدخل ويخرج. شغلو هذاك يقول لي بغى يقول، حتى نتوما قولوا لي بغيتو تقولوا. ماشي نتوما انبياء كتقولوا الحقيقة وهو راه من اجل الشيطان. جبدنا فيه صافي سكتوا، خليو السيد يهضر يقول لي بغى يقول. نتوما غتجاوبوا عليه، وراه مازال باقيين عندنا مكالمات ديال ناس اخرين واقفين باغيين يدويو. وقولوا لي قطع باش يعيطوا الناس. كمل يا يوسف كمل. علاش الناس منين تشد بوكريشه بيومين يلا تعتقل بيومين، بغى انه جات الجوك قال لي تمشي تصالح معاهم، بغاو يتصالحوا معاك. انا قلت له علاش بغى يديني، بغى يديني فاطمة الزهراء راه ما يمكنش، راه الجلسة الثالثة اللي جيت ليها. خليه يكمل. وحشومه عليك يا كريم، والله الا حشومه عليك. يلا خويا خرج برا تيكمل. ايوا ما يمكنش، وهذا راه ماشي صواب وماشي اداب. وراه غيبقى يضيع عندنا في لا الوقت. سمحي لي، سمحي لي، لا سمحي لي، هذه هضره خاوية. انتم ما التزمتوش بالادبيات ديال الحوار، راه ما كيكذب. ما التزمتوش بالادبيات ديال الحوار، راه كيكذب. ما التزمتوش قال لك بيومين لا باش سمحوا لي، دابا- سمحوا لي، ما التزمتوش واخا بادبيات واخا. الحوار. يلا عطينا دابا نهضروا. لا لا، هو ما التزمتوش بادبيات لا راه ما الحوار. يمكنش كتنقدوا غنلتزموا على المتصلين. ودابا في الاول قال لك أو. قال لك بوكريشه في الدار، شوية قال لك يومين باش تشد. انا راه جيت في الجلسة الثالثة. راه كيكذب. شغلك هذا كيقول هو مني سالي عاد غتقول لي انت شنو ما كاين. يمكنش، راه كيكذب عليك في وجهك السيد هذا. علاش ما جاوبش على الاسئلة؟ قال لك نتحداك انه ما قالش هذيك الكلمة الدريه. نعم. انا غنسمعك. هو دابا عطينا قال لك نتحداك، انا نسمعك باللسان ديالو كيقول لها انت مارسي الجنس مع باك زينة المحارم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حنا غنتسناو الاتصال اخر ديال، لان هذا الشيء ما يمكنش، ما يمكنش. حيت كذاب. ما يمكنش هذا الشيء راه. وبز منك تقول قناة شوف تي في مصداقية. باش ماشي انت حيت زنقاتك شوف تي. لا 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 لا، هذه هضره خاوية، ماشي حيت درنا ليه هكا كيقول الحمد لا، لله لا. حنا مصداقية. لا، لا، من احب وكره من كره. ساره واش واحد طالع غير الفيديو الصباح كيقول لي والله سلوى سمعها سلوى علاش سميتك سلوى؟ ولكن والله انت طلع بداك الحل قال. ودابا انت دابا شنو قال دابا لك؟ كنسولوه. قال انت امراة محترمه. وعلاش انا محترمه عندك؟ محترمه والبارح القناة ديالو ليست محترمه، امه دابا. خائنة، امه فاسقه، وحطي راسك بلاصتي واذا انا شي لك كون خليتونا فاسقه. كون خليتونا غنكملوا معاه المكالمة. وانا لا لا كون خليتونا كما بلاتي، ها هو قلتي انت، تيتصل، لا، ها هو لا. تيتصل، ها هو تيتصل. لا الو. موت لا حياة له، ولا ما عرفت كي قلت. الو. لا. اختي العزيزة راه قطع لي التليفون بوحدو، راه تنجي نعيط ما تيبغيش يدوز لي في ديالك. ماشي مشكل، تفضل حنا تنسمعوا فيك. يوسف الله يجازيك بخير، انا غادي نسولك. شوف قطع، ها هو غيصوني لك دابا من الريشي وغيدوزوك عندي انا، غيصوني لك من الريجي وغيدوزوك ليا، ولكن بشرط اخويا يوسف قبل ما يدوزوا لينا يوسف. هذا هو المشكل اللي عندكم نتوما ديال بوكريشه، نمشيو نتصالحوا مع بوكريشه. كيكذب هذا السيد فاطمة شنو الزهراء. المشكل عندك معاه؟ انا ما عندي معاه حتى شي مشكل، انا جيت فعلا قلت لهم راه هذا الشيء راه اللي كنسمعوه راه حشومه. واش انت كتخرج كتضرب في عنده قلتي ليه؟ ما مشيتش عنده، انا مشيت لحدا المحكمة. مشيتي قلتي ليه يلاه معايا نتصالحوا؟ ما قلتش ليك. صالحوهم. اسمعيني، شوف انا عندي كلشي موثق. وقفت العيالات، لا الدريات، الدريه عريانه، كيبدا يقول لهم راه الفرج ديالهم كيبان، بدا كيشوف ديك القصير اصلا. السيدة خرجت الدريه كتبكي. شنو القصة ديال بوكريشه بعدا؟ عاود هديه. انا والله ما عارف القصة ديالهم، يعني من انت باغي تصالحوا الناس وما عارفش قصتهم. انا كان عندي هدف واحد. ولكن بلاتي قبل ما نقول الو، بشرط حتى واحد فيكم ما بغيت نسمع صوتهم، وغنعطيكم تشوفوا، غنعطيكم تهضروا وتقولوا اللي بغيتوا. حتى واحد ما يدوش مغالطات. صافي انا غنسكت. خويا باش عرفتك انت كتقول الحقيقة؟ انا عندي الدليل. وصافي حتى هو راه كيقول لك عنده الدليل. اسكت شوية. ما عندوش. اسكت شوية الله يجازيك بخير ولدي، الله يرضي عليك لما بك الارض، واسكت شوية. دابا راه غادي نمارس عليك السلطة انك ولدي اسكت شوية، ما تبقاش تهضر. صافي تفاهمنا؟ يلا اسكت شوية خلينا نسمعوه، وديك الساعة غنعطيك هضره حتى لغدا في الصباح. صافي اتفقنا سلوى، الله يرضي عليك. يوسف اختي راني وقفت في l'autoroute باش نهضر معكم وعطيتكم وقت. واخا يوسف بشرط الله يجازيك بخير. يوسف شكرا على الوقت اللي عطيتينا. انا السؤال اللي بغيت نطرح عليك تجاوبني على هذه الاسئلة وما تنقلش ليا، جاوبني على الاسئلة اللي غنطرح عليك. قلتي بان هذه الكلمة اللي قال بعدا، عاود لي شنو هو المشكل ديال بوكريشه، عاود لي شنو هو المشكل ديال بوكريشه مع بناته. المشكل ديال بوكريشه نعاود لك، هذا السيد قال لك جاب الصلح هو ما عرفش شنو كاين. اذا لا ما فهمتينيش. دابا عاود لي بحال انت كدير شي فيديو في اليوتيوب، مال بوكريشه مع بناته اشنو هو المشكل؟ غير بلاتي غادي نعاود لك بوكريشه على بنته، غادي نعاود لك اخوتي العزاز المغاربة كيفاش السيد تيدير live وتيقول لهم ما تنساوش تابوناو عندي، ياك انا غادي نطيح لكم الزروالي وديروا abonner. ما حشمتيش انت طيح. وشوف السي محمد والبوليزاريو في فرنسا، حميد العقاوي كان تما وطحنت معاهم. والله الوطن الملك شي انت راه باسطه بالنسبة ليا، يا النصاب، يا اللي تنصب على السيدة مليون ونص تقول لها با في العملية ما حشمتيش، ودي السيدة 800 اورو تقول لها carte guichet ديالي تبلوكالي. حتى هو يوسف راه عنده شكايات دارهم الناس كيقولوا انك نصبتي عليهم. اعطيني دليل. انا دابا ندخل الحبس، انا ندخل الحبس دابا، نسلم راسي لعمر شي واحد ديتو درهم. نعم. انا نسلم راسي دابا. واخا حنا نحيدوا من النصب، نحيدوا من النصب. احتراماتي السيد ذكي، احترام السي الحموشي، الا كنت انا نصاب طلعوا معاكم معاه، بغيتوا يطلعوا عند شوف تي في، ومن دابا نسلم راسي. واخا خويا يوسف هذا الموضوع ديال النصب حيدناه. علاش؟ انا سمعت ال live، انا سمعت ال live اللي درتي على سلوى وكتقول لها غتدخلي للحبس. وانت كجمعاوي. نقول لك علاش. بلاتي voilà، نكمل نقول لك علاش. خليني نكمل لك السؤال ديالي. واش كاين شي جمعاوي كيطالب باعتقال الناس؟ انا تنعرف ان برافو عليك. الجمعويين ولو تيكونوا سؤال في الناس المحتوى. غالطين تنديروا المواكبه برافو عليك، وتنديروا ولكن ما المتابعة تقاطعنيش. خصوص. نعم خلي، نعم كمل. برافو عليك، سؤال في المستوى. ولكن انت ما شفتيش ال live اللي قلت لها يا اختي سلوى رجعي لوليداتك وانا مستعد نعاونكم ومستعد. هذاك ماشي مشكل، ما بغاتش السيدة ترجع لولادها هي حره. ولكن غير بلاتي، ولكن بلاتي اختي، ناض هذا خرجها قال لها ديري راسك غادي تنتحري على المباشر، ناض مراد الوانكم تيقول لهم لا لا، الله يجازيك بخير، ما تذكر لي حتى شي قناة حتى شي واحد بالاسم ديالو يوسف، حنا تنهضروا مع بعضياتنا، جبد لي هاد الناس اللي انا معاهم. ناضوا هما شي وحدين تيقولوا قال لي انا ديري شي نوضي كيس الزروالي. انت. وصافي خلي. نعم. تيقول لها نوضي ديري شي كيس الزروالي وغادي نديو، هاكي ديري شي كيس الزروالي وهاكي الفلوس على المباشر. ناض هاد كريم هذا قال لهم عطيونا الفلوس باش نطيحوا هاد الزروالي، عطيونا الفلوس، عطيونا الفلوس. اذا بغيت نعرف حاجة، واش انت اللي مصور هاد المراة مخرجها نهار العيد، علاش ما ديهاش عند وليداتها؟ اجي قدام TV. واخا علاش قلتي ليها خاصك تمشي للحبس؟ انا سمعت الفيديو، علاش سربتي الاوديوات ديال بناتها؟ خاصها تمشي للحبس، اذا تقول له انا تنخونك، القانون اللي تيدي الحبس ماشي انا. خليها راه كتجاوب. سوقي، قالوا ماشي سوقي، هذيك البنية مسكينه اللي صيفطتي ال audio مع عندها 16 عام. ولكن شكون اللي كان خاصو يتابعها قانونيا؟ خاصها يتبع راجلها. راجلها اللي خصو يتابعها قانونيا. ولكن أنا وانت ودافع كجمعاوي على وانت الأطفال. يوسف كجمعاوي خاصك تدخل على الخط وتشوف الخلل فين كاين. الخلل في كاين، انا عيطت للموكل قلت له ما تنعاونكش انت، تنعاون الاطفال، لانني انا مشيت الاطفال لقيتهم مدمرين، حتى دابا ما درنا في الطاجين ما يتحرق. علاش السلوى ما ترجعيش لوليداتك ونعاونوك ونوقفوا معاك؟ ما يمكنش يا يوسف، عرفتي علاش؟ اسمع لي يوسف، اسمع لي، ما يمكنش واحد المراة وصلت لي واحد الراجل لشي هضور اللي خارجه فيها العرض وفيها قلة الحياة وفيها انه واحد السيدة كتقول لك هذا كان كيخرجني كنفسد وفيها، ما يمكنش انت كراجل، لا نسولك، انت كراجل مغربي، انت كراجل مغربي تبغي واحد الحياة الزوجية تستمر من بعد قلة الحياة اللي طرا بيناتهم ومن بعد الاوديوات خصوصا اللي سربتي انت. الا جينا نهضروا على logique، انا ما عمرنيش شي ام تسمح ببنيتها عندها 4 شهور. لا ولكن وما سامحاش فيها، وما سامحاش فيها، راه هادشي اللي عصبني فيك الزوالي وما فهمش القصة، ماشي شغله اصلا، وما فهمش القصة. وانا لما كانوا معايا ولادي ديال السيمانة هذه راه ما فاهمش القصة. الحبس على الناس هاد النصاب هذا. وما ولا فاهمش القصة، انا ما سامحاش في ولادي، انا ما سامحاش في ولادي. يوسف واش حاولتي تسمع لسلوى؟ واش حاولتي تعيط لسلوى؟ وانا راك وصلت مع الدرجة هذاك السيد باش يعطيني ولادي، وصلت معاه الحبس، وصلت معاه ما عرفتش شنو. واخا عطيني واحد الدقيقة يوسف، واش حاولتي تعيط لسلوى شي نهار وتسمع ليها قصة؟ عيطت لها وافدوا زهره، اللحظة اللي بغيت ندير لها نداء بالاخلاق خرجها مع 3 الصباح وما سوقتش بعد مني، وخرجت معاه هو الاول في الاوديوات وخرجت معاه في القنوات. واش تبقى فيك الحالة؟ خرجت ندافع على راسي، راه انا مراة ما عندي لا live، ما عندي لا قناة، ما عندي حتى حاجة، وانت كتقول لي علاش ما ترجعيش؟ ها هو رجعني قبل منك ولا كيتعاير. دابا المشكل دابا الاسئلة ما كيجاوبناش عليها من الاخر باش نكونوا ولا كتجاوبنا. السير شوف انا مازال قدام فاطمة الزهراء، عطيتك الوقت دويت معاك، انا بغيت نعرف شكون انت اللي باغي تصيفطني للحبس. انا اليوم جاية بغيت نعرفك انت في ملك هاد الكره الارضية، شكون انت اللي باغي تصيفطني للحبس؟ هذاك الراجل غلبتو انا، عيبتو بشرف وما ديكلاراش فيا، عيبتو قلت لي ماشي ولادك، ما دازني القانون. ومالك انت؟ مالك خوه وكيل ولي امره ضربيني محامي. الاخلاق ديال الام هذه، واش هكذا تهضر الام المغربية؟ وتخص وانت راجل مغربي، انت اللي كتضرب في اعضاء المراة يوم العيد، يوم العواشر، عيد الاضحى، ضحيتي بيا انا، وانت راجل لا انت ولدك الديوتي اللي عندي اللي باع لك audio ديالي بحولي ويحمر الوجه، ما هو تصردي، ما هو تبقرونو. كاين الناس كيفاش كيجيبوه، وسير الله يعطيكم عدل من عندي انا، الله يعطيكم عدل، وحنا عيالات ترجلنا عليكم. وانا لا مشيت الحبس ومعايره بنتي، رانا معايره بنتي، نمشي بالفور يا الشيفور، اما انت راه غتمشي على اعراض الناس. غادي نرجعوا لك دوك الاوديوات. يا ديوتي يا النصاب، بحال راسي يا باردين النفس. واش هذا هو المحتوى؟ لا ما يمكنش سلوى، راه قلت لك سلوى هادشي اللي درتي راه ماشي معقول، ماشي معقول. واش وحده الزهراء. وشوف كيف تتعامل مع الناس في الكاميرا، كيف تتعامل مع ذاك الراجل مسكين. كيقول لك هذا مع الراجل. خوتي. اج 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 بنتي، غير اج، غير هادي اج. راه قرايه دابا حداك فاطمة الزهراء، وانت دابا اسكت. مطلعاني. اسكت هذاك الكلب، اسكت. لا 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 لا. هاد لا. النصاب، لا. هاد الخانس. لا، الله يجازيك بخير، ما تسبوش حشومة وما هادشي نسمحش هذا. لك تسب شي واحد عندنا هنا في شوف تيفي. النصاب اسكت يا ما النصاب. عندكش الحق كتضرب في الاعراض ديال القاصرات يا النصاب. انت نصاب، كتنصب على الناس وكتشاجر في الناس، كتجار في البشر. واخا. عندك سلوى. يا الكلب. سلوى. دير الخير في مرتك اللي سامح فيها يا النصاب.